كان يا مكان في قديم الزمان، كان في كنغر صغير حلو كتير يعيش مع ماما. خلينا مع بعض نسمع قصة هذا الكنغر الصغير. يلا مع بعض. كانت ماما كنغر تتزلق على الجليد، والكنغر الصغير كينغو سعيدا. كان كينغو يجلس في جيب ماما الدافئ، والثلج يتطاير على وجهه. قال كينغو: أريد أن أتزلق على الجليد مثلك يا أمي. قالت ماما: غدا نشتري لك حذاء التزلق وتبدأ التدريب. قال كينغو: ولماذا أتدرب؟ أنا أعرف كيف أتزلق جيدا. قالت ماما: كيف؟ قال كينغو: لقد رأيتك وتعلمت، هذا يكفي. قالت ماما: لا لا لا، هذا لا يكفي، يجب أن تتدرب معي أولا. وفي صباح اليوم التالي لم ينتظر كينغو ولبس حذاء ماما الكبير. كان الحذاء واسعا، ولكنه ربطه جيدا وذهب ليتزلق على الجليد. أخذ كينغو يتزلق بسعادة، ولكن الحذاء كان واسعا. وفجأة أحس أنه يسرع ويسرع، وفجأة آه باطا باطا ضب طق. وقع الكينغو. وقع الكينغو وطار الحذاء. يا رأسي، يا ظهري، إني أتجمد. خلع كينغو حذاء التزلق وعاد إلى البيت حزينا، وهو يفكر في كلام أمه: يجب أن تتدرب أولا. جاءت ماما وقالت: استيقظ يا كينغو كي نشتري حذاء التزلق ونبدأ بالتدريب. قال كينغو: أظن يا أمي إنني ما زلت صغيرا. وجيب ماما الدافئ هو أحلى مكان في العالم. هيك أحباب الأطفال، وصلنا لنهاية كينغو الصغير وجيب ماما الدافئ. أحباب الأطفال، استفدنا من هاي القصة إنه نسمع كلام الماما. دايما كلام الماما هو عشان مصلحتنا، لأنها بتخاف علينا من المخاطر، وبتخاف علينا إنه لا سمح الله يصيرنا إشي سيء. لهيك نحترم كلام ماما، ولما نشوفها حكت لنا يلا انتوا هلأ بالمكان الصح، نتصرف مثل ما بدها. أحباب الأطفال، إن شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا مع ماما حنان في هاي القصة. ما ننسى لايك شير سبسكرايب، نحكي لأصدقائنا الحلوين يتابعوا معنا عالم عدنان وحنان. مع السلامة.